دائما كتحضري المناسبات وكتاكلي الكيك وكيجيك معلك وبنين، ولكن ما كتعرفيش شنو هو السر ديالو. خديت 250 غرام ديال اللوز مقلي وطحنته في الهاشوار حتى تعلك. الا كان عندكم اللوز محمر بالقشره ديالو يكون احسن. انا توفر عندي اللوز مقلي استعملته. من بعد ما تطحن كنديرو في واحد البول وضفت ليه رشه ديال الملح، 80 غرام ديال الزبده، ساشي ديال الزهر وكاس قلا ربع ديال السنيده. وكنخلط الكل جيدا. من بعد كنضيف 4 ديال البيضات بدرجه حراره المطبخ وكاس ديال الياغورت 160 غرام. وكنخلط الكل جيدا حتى كينسجموا المكونات. وكنضيف جوج ساشيات ديال الخميره، نص معلقه ديال البيكربونات الصودا، معلقه ديال الخل. ممكن تستغناو على البيكربونات الصودا وديروا 3 ديال الخمارات. وضفت كاس ديال الدقيق وكنخلط الكل جيدا حتى ينسجموا المكونات. الخليط كيكون ما ثقيل ما خفيف. ملي كنهز الفوي الفوق وكنكتب 8 كتبقى مكتوبه. وكنخويه مباشره في القالب ديال الكيك اللي القطر ديالو 22 سنتيم. دهنته بالزبده والدقيق ودخلته الثلاجه حتى وجد ليا الكيك. غادي ندخلو الفران. انا هنا كنت دايره الكيكه المغليه ودخلتهم مع بعضهم الفران، طابوا على 180 درجه لمده 40 دقيقه تقريبا. وهنا خرجت الكيك ديالي وكيتقلب بكل سهوله. كما كتشوفوا راه هشيش بزاف لانني استعملت الزبده. كنديرو في الثلاجه حتى تبرد تماما عاد غادي نقطعو. غادي ندير كاس كبير ديال الحليب يغلى مع قشور ديال الليمون. وهنا غناخد زلافه وضعت فيها 4 صفار ديال البيض، 3 المعالق ديال السكر و3 المعالق ديال المايزينا وجوج ساشيات ديال الفاني. كنخلط الكل جيدا حتى ينسجموا مزيان مزيان باش ملي نخوي عليهم الحليب ما تكركبش ليا مايزينا. هنا من بعد ما فاض الحليب كنحيد هذوك القشور ديال الليمون كيعطيو واحد النسمه زوينه بزاف. وتقدروا تعوضوهم بقشور الحامض. هنا كنخوي الحليب غير بشويه بشويه باش ما يطيبش ليا البيض حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها. عاد كنرجع كلشي للكاسرونه وكنخلط مزيان ونديها فوق النار على نار مهيله حتى باش طيب لي هذيك مايزينا ما يبقاش المذاق ديالها باين. كطيب مزيان وكتعلك. عاد كنحيدها كما كتشوفوا. كنضيف ليها معلقه صغيره تقريبا ديال الزبده. كنخلطها مزيان وكندير لها بابي فيلم وكندخلها للثلاجه حتى تبرد تماما. هنا في اليوم الثاني كنطراسي الكيك من بعد ما جبدته من الثلاجه. غير كنطراسيه ماشي كنقطعو. وكناخد الخيط كنوضعو في هذوك البلايص اللي طراسيتهم وكندوز الخيط. راه كيتقطع بكل سهوله لانها كتكون شاده في راسها بايته في الثلاجه. ما عندكم مناش تخافوا. كنقسموه على 3 ديال الطبقات. وكناخد البول ديال العجانه وضعت فيه كريم باتيسير وكنطربها مزيان مزيان حتى كتولي ليس بحال هكا. وكنضيف ليها 200 ملي ديال الكريمه سائله اللي طربتها عاد ضفتها. وكنديرهم في العجانه غير كينسجموا وكنحيدهم. كتعطيني واحد الكريمه اللي متجانسه زوينه بزاف بنينه. واهم حاجه هي انها كتجي عاقده وكتقدري تحكمي فيها كيف ما بغيتي وتشكليها كيف ما بغيتي. ومباشرة كنبدا نمونطي الكيك ديالي. خديت الطبقة الفوقانية هي اللي درتها لتحت وكنسقيها بالسيرو. انا كان عندي السيرو ديال طيبت فيه المشماش المجفف فيه واحد المذاق رائع جدا. هو اللي سقيت به الكيك. نتوما تقدروا ديروا الماء والسكر وشويه الحامض حتى يغلى وتسقيو به. وكندير واحد الطبقه ديال الكريمه اللي كتكون محترمه باش ما يجينيش الكيك ديالي ناشف. وكندير الطبقه الثانيه اللي في الاصل كتكون الوسط وحتى هي كنسقيها مزيان. ما تخافوش منا نهائيا، غير سقيو الكيك ديالكم مزيان باش ما تشرب مزيان بهذاك السيرو كيجينا بنين. وكنزيد طبقه ديال الكريمه وكنحاول نقادها باش تجيني متساويه ما تجينيش بلاصه هابطه وبلاصه طالعه. وكناخد الطبقه اللي في الاصل كتكون لتحت هي اللي غادي نديرها الفوق. كنسقيها مزيان من الداخل كنحطها بهذا الشكل باش يجيني الكيك ديالي مفيني. وكنحاول نعمر الجوانب والفراغات بالكريمه. وداكشي اللي بقى ليا كنديرو الفوق. وهنا كنقاد الكيك ديالي وكنحيد الفائض ديال الكريمه باش ما تجينيش تبقى غليظه
وفي نفس الوقت باش توزع الكريمة على الكيك كامل. هنا من الأحسن نستعمل ليسور، إلا ما كانش تقدروا تستعملوا غير سباتولا ولا شي حاجة اللي تكون مقادة. صافي هنا كندخلها الثلاجة لمدة ديال ليلة كاملة من الأحسن، باش من برا كتشد راسها كما كتلاحظوا، ما كتخليش نهائيا الأثر في اليدين، ولكن من الداخل راه كتبقى كريمية وخفيفة وزوينة. هنا كانت عندي الكريمة السائلة، خفقتها غير شوية ودوزتها على الجوانب باش ملي ندير اللوز إيفيلي يشد ليا في الكيك. بالنسبة للوز إيفيلي صايبته في الدار، إلا بغيتو الطريقة حتى نخليها لكم، كيجيني أحسن من ديال الزنقة بزاف، كيكون جديد والمذاق ديالو زوين. من الفوق زينت بكريم شونتيي أولا كريمة مخفوقة، ودرت شوية ديال اللوز، وفي الوسط درت كريم كراميل ديجا صايبته معاكم. وكانت هذه هي النتيجة ديال الكيك ديالنا اللي جا أكثر من رائع وكيستحق تجربة. نتوما الا ما كنتوش مزروبين به من الاحسن خليه واحد الساعه في الثلاجه عاد قطعوه. انا كنت مزروبه، داكشي علاش قطعته مباشره، ورغم ذلك بقى شاد في راسو ومزيان، لان الكريمه اللي استعملنا شاده في راسها وبراتيك بالنسبه للناس اللي ما عندهمش خبره في الكيك ديزاين او لا عالم الكيك بصفه عامه. جات زوينه بزاف وبنينه، والضياف حماقوا عليها، والدراري خلاص حتى هما عجباتهم بزاف بزاف. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وعطيوني رايكم في التعاليق وقولوا لي واش تبغيو فيديوهات بالصوت ديالي نشرح لكم بهذه الطريقه او لا نبقاو غير في المحتوى ديال فود اسمر اللي كنت كندير معكم من قبل.